تدري يا سيف؟ قول ايش عندك بعد؟ محمود طلع خوش ولد، وبصراحة احس اني ظلمته. اي خلص، ما يخالف ما يخالف، ما اردت الموضوع، بس ما تكررها مرة ثانية. والله يا ابو عبد الله، انا بالنسبة لي اللي فات مات، واحنا عيال اليوم، وانا ودي اسهر معاك كنت مع محمود ونغير جو شوي. شنو المناسبة؟ بصراحة لاني زعلت محمود وودي اني اعزمه على سهره ونغير جو نفس اول يعني. بصراحة خالد معاك حق، انا سهرات محمود ما تمل وتونس، تخلينا كلنا مستانسين. ليش انت سهرت معاه غير هذيك السهرة؟ ها؟ لا لا لا، ما سهرنا ولا شيء، بس من قاعد الشاليه يوم كنا مستانسين، بس ما سهرت ولا شيء. اذا سهرت معاه مرة ثانية راح تستانس بالسهرة. اصلا انا علاقتي مع محمود علاقة عمل بس، ماكو اي علاقة ثانية. هي انا ادري بهالشيء. بس تدري يا خالد، ترى اللي تقوله صحيح. شلون عرفت؟ يعني لان محمود طبيعة شغله معاي، عرفت انه ريال وولد عائلة وولد اصل ما شاء الله عليه. ما دام كذي خالد، احنا راح نسوي قعدة مع محمود ونستانس مع بعض ونكون كلنا مستانسين. ايه اتمنى هالشيء. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يما. نعم يما. وين وصلتي؟ ما في والله يا يما، بس قاعدة أفكر بأختك حصة. حصة؟ إي والله. خير ايش فيها؟ ماكو إلا كل العافية، بس حاسة إنها مو مثل الأول، لا تتصل فيني ولا تسأل علي، ما أدري ايش فيها. هذا اللي شاغل بالك؟ إي والله يا يما، أخاف تكون زعلانة مني وأنا ما أدري. بالعكس يما، حصة لا يمكن تزعل من أمها، وأنت عارفتها زين. بس يمكن شوية لأن سيف حالته النفسية شوي تعبانة ولهت وياه. والله ما أدري يا يما، يمكن. يبا ذبحنا هذا ما قاعد يرد. دق علي يبا مرة ثانية. أنا اليوم متصل عليه أكثر من 5 مرات ولا حتى معبرني أصلاً. ولا تزعلته مرة ثانية بعد؟ لا يا ابن الحلال، بالأول خليه يعرف عدوه من رفيجه بعدين يزعل. شنو يعني؟ ما فهمت قصدك. ولا راح تفهم أصلاً. يوسف، صدق أنا حاسس إن خلود قاعد يلاحق محمود. وش حقه خلود لاحقة؟ ها؟ ما أدري. ما تدري؟ لا ما أدري. امشي بس، امشي امشي. سوسن، احنا الحين مو بالمختبر، قولي لي ايش فيك؟ عبير راحت حق المدير العام عشان تشتكي له بسبة السالفة اللي طلعت عليها. انت شو تقولين؟ مثل ما سمعتي، بس مو تبين سيرة العبير وخلي هالشي بيني وبينك. ما يخالف. بس الله يخليك نورة، مو تقولين حق عبير اني انا اللي قايلت لك. ان شاء الله ما راح اقول لها. يلا انا بروح اشوف شغلي. الله معك. خير خرعتيني، ايش صاير؟ انت صدق قبل شوي كنت عند مدير المستشفى؟ اي كنت عند مدير المستشفى، بس ايش صاير؟ نورة. هذا ايش فيها؟ ايش سالفتها هالكم يوم تحاكيني كذي من غير نفس؟ حتى لما تجي بيتنا ما هي نورة الأولية. ما أدري سالفتها. دش دش. هلا هلا والله، هلا وغلا، هلا ابو وليدي سيف. قول خالتي. قويك يمه، عسى الله يرضى عليك يا وليدي. شو اخبارك؟ تمام خير الله ان شاء الله يعافيك. مرتاحين، شلونكم مستانسين؟ وي مستانسين بوجودك. وين محمود؟ محمود نايم بداره وشيماء بدارها، الحين اناديها لك. شيماء شيماء تعالي يمه نزلي. هلا ابو وليدي سيف. هلا فيك خالتي، شو هلا. اخبارك؟ تمام تمام زينين؟ تمام الحمد لله بخير. هلا كا شيماء. هلا يمه. هلا. ها شلونك سيف؟ هلا شيماء، شلونك؟ الحمد لله. شلونكم؟ انت شلونك؟ مستانسين ان شاء الله؟ وي مستانسين بوجودك. شيماء شلونك؟ بخير الحمد لله. ليش تأخرت اليوم يمه؟ خالتي صار عندي شغل ببيتنا. عساك على القوة. الله يسلمك خالتي. عيل انا بخليكم بروح ابدل واشوف القناة، عندي تسجيل برنامج. شيماء، ايش رايك بلا تسجيل اليوم؟ ليش ما يصير؟ انت روح انا وياك حق القناة الثانية اللي قلت لك عليها، مو احسن خالتي؟ احسن احسن يما احسن. والله يا ريت. عيل تدري شلون؟ انا بدق على القناة بعتذر لهم وابدل وي معك. انا ناطرك. ها؟ يلا يلا. هاي خالتي. عورت ايدي يما. ما عليه ما عليه خالتي، ان شاء الله مستانسين. ما يخالف يا عبير، تبي تشتكين علي عند مدير المستشفى عشان تفضحيني قدامه؟ لا، وبعد موزعة رقمي على الشباب. هين يا عبير، أنا راويك. هاي يما، أشوفك ما نمتي. أنتي مو قلتي بتريحين شوي؟ والله يا بنيتي، عقب الكلام اللي قاله سيف طار النوم من عيني. حسيت انه مو ولدي اللي عارفه، حسيت انه غير. ما عليه يما، أكيد سيف ما يقصد إنه يكلمك بهالطريقة، يمكن عليه ضغوط بالشغل. هو للحين نايم؟ لا، سيف طلع. طلع؟ ايش عنده قاعد يطلع وايد من البيت؟ ما أدري، يقول عنده شغل. ما قال لك وين رايح؟ لا. طبعا هو اكيد كلمك عن شيماء. والله تبي الصدق كلمني اكثر من مرة، وصاني على مذيعتنا الحلوة. مشكور، كلك ذوق. عاد نبيك تهتم فيها وتعطيها برامج، وتعرف شيماء مذيعه متمكنة وما شاء الله عليها، وتعرف كل شيء. اي، وانا عندي خبره زينة بهالمجال. حاضر ان شاء الله، ما نقصر معها بشيء احنا. ابيك تعطي شيوم احلى برنامج بالقناة، تعرف شيوم مذيعه مميزة. حاضر وتامر، دام ان مذيعتنا بهالجمال اكيد بيصير لها جمهور ما صار قبلها. اي، اذا انت بتساعدني راح يصير عندي جمهور كبير. حاضر يا شيماء، اللي مثلك لازم اساعده. مشكور، كلك ذوق. خير ان شاء الله اخ عدنان، احنا نستاذن بس ها ما اوصيك على شيوم. عفا عليك بس يا استاذ سيف، لا توصي حريص، انا تحت امرك وتحت امر اللي معك بعد. كلك ذوق. ممكن نلقي نظرة على القناة والاستديوهات؟ من عيوني الثنتين، تفضل. تسلم. عبير، عبير، شلونك عبير؟ بخير الحمد لله. عبير، ممكن أسألك سؤال؟ ولو إنه مو من حقي أسألك إياه. نعم تفضلي، قولي كل اللي عندك. ايش فيها نورة؟ ما كنا حد تارس عنها بالمستشفى؟ أنت شكو تسألين عن نورة؟ آسفة، بس أنا حبيت أنصحك ديري بالك منها. شلون يعني أدير بالي منها؟ يعني ما أدري، بس شكلها مو ناوية لك على خير. عن إذنك عبير. كلام سوسن صح، نورة مو ناوية لي على خير. يلا. هاي يما بشري، خلصتي شغلك؟ اي ما خلصت، عطيتهم الشيك وصرفوا لي اياه وحولته باسم خالك. okay يما، ولو اني مو مقتنع بهالشغلة. لا تحاتي يا وليدي، انا وصيتهم يفتحون محطة بنزين ومحطة غسيل سيارات. يما. خالي بنشرت نسافات ويخب عليها، اخاف ما يعرف يتصرف بالفلوس ويوهقنا. افا عليك، خالك اصلا يا محمود منبع الثقة. يما مو قصدي، بس اخاف خالي ما يعرف يشتغل بالفلوس. شوف عاد يا محمود، ما اسمح لك تحكي كذي عن خالك، ترى خالك هو يعرف كل شيء وهذه شغلته. okay يما. هلا هلا بسوسن حبيبتي، شلونك؟ عفا تزعلين مني انا حبيبك يا بنت الحلال، صدقيني والله لاهي بالمحل، توني جايب لي اجهزة جديدة بعد. انزين على طاري الاجهزة، ايش رايك تين تاخذين لي الجهاز ومنها اشوفك؟ الحين؟ لا صدقيني والله ما اقدر اترك المحل الحين. انزين خلاص okay، خل اشوف شو يصير وياي وابلغك انا. يلا bye bye، فديتك انت. انا اقول اول شيء ادق على شيماء، اذا فلست من شيماء اطلع مع سوسن. ايه ايش في هذه ما تشيله؟ معقولة تكون نايمة؟ الله ياخذ عمرك يا شيماء، خل ادق على سوسن احسن. توهقنا هذه بعد. الو هلا حبيبتي سوسن، تدرين عاد عقب ما سديتي من عندي كسرتي خاطري بالمرة. اي والله، حتى قلت حق الشباب اللي معي بالمحل يبا ترى ما اقدر اقعد وكذي، ويانا ظرف ضروري لازم اطلع. قلت لي اشوفك. يلا حبيبتي. لا ما راح اتاخر، كان طالع على طول. فديتك انت والله. bye bye. قلت انا شايفه شيء طايح كان بطيتها. والله يا اخي وياك بس حسابك. انتوا ليش قاعد تضحكون؟ صوتكم وايد عالي. عبير ايش فيك؟ عسى ما شر. انت اسكت ولا كلمة، ما بك تبطل حلجك. ايش مسوي غلط اللي قاعد تصارخين علينا؟ انت شو مقعدك هني؟ ليش ما تروح دارك تقعد تذاكر؟ يلا قوم قدامي. عادل حبيبي يلا قوم روح دارك. ايش فيك انت؟ عسى ما شر. ما فيني شيء. الوالد مزعلج؟ خالد خلاص قلت لك ما فيني شيء. شو اخباركم؟ الحمد لله يا عمري، شلونك انت؟ الحمد لله رب العالمين. ايش دعوه يا ام ابراهيم؟ صارت مده ما تزورينا. عسى ما انت زعلانة من شيء لا سمح الله. وانا اقدر ازعل منك يا عمري، انت رفيجتي وحبيبتي، بس تدرين انا كبرت وبعدين الطلعة صارت صعبة من البيت. لا يما بسم الله عليك، لا كبرتي ولا شيء، انت بعد شباب. لك العمر كله ان شاء الله يا ام ابراهيم. تسلمين يا حبيبتي وعمرك ان شاء الله. اشوفكم نسيتوني. عفو عليك يا ابراهيم، لا تقول كذي. يشهد الله يا ولدي ان غلاتك من غلات سيف. الله يسلمك خالتي. الا سيف وينه؟ ما اشوفه قاعد وياكم، لا يكون نايم داره. لا سيف طلع يقول عنده شغل. اي الله يعينه يا بنيتي، الله يعينه. ومتى طلع؟ طلع قبل تيون ب5 دقايق. ايه لو ادري كان اتصلت عليه قبل اي. حياكم الله يا ولدي، البيت بيتكم. وينك الحين يا سيف؟ الله يسامحك ويهديك. اخذ يا سيف. مشكور محمود. اخذ من المربعات؟ اسمه غند هذا. سوي نفسك. إيه. تعال تعال. هات شيش. خالتي اشيش؟ شيش يما شيش. مو كذي، ايد واحدة بس. بسم الله عليك الرحمن الرحيم. شوي شوي يما، شوي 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 شوي. اي. مستانسين؟ مستانسين. شيشة امي تعدل الراس. مشكورة. مو كذي سيف، شيء قاعد يتهبان الله. شوي شوي حبيبي. علمية شيء. احنا ما عندنا بالدنيا غير سيف، ايش عندنا غير احد؟ سيف وسيف. بعد عمري خالتي مشكورة. ايش رايكم نسوي اليوم حفلة بدام ان سيف عندنا؟ والله كلامك صح شيماء، خلينا نقوم نضبط القعدة. لا يما لا، ما نقدر، فشله من الجيران. خلاص، ايش رايكم نسوي حفلة بالشاليه؟ اي صدق يما، صار على الشاليه. اكيد خالتي ومحمود شروا ولا ايش حقه راحوا؟ لا عاد تصدق يا وليدي، اليوم رحنا ودرنا وتعبنا وشفت هذاك الشاليه الحلو، بس ما قدرت اشتري. ليش خالتي؟ صارت عندنا مشكلة صغيرة وصرفنا من الفلوس وما قدرنا نشتري. يما خلاص ما له داعي هالكلام. تصدقون عاد اخترت احلى شاليه بس سعره غالي. يما ولا يهمك يا وليدي، انا راح ادبر نفسي وادبر المبلغ بعد. خالتي شنو تدبري نفسك؟ الله يهداك خالتي، ترى تزعليني كذي. قولي كم تبين؟ كم تبين؟ ابي 100,000. لا يما خليهم 150,000، يمكن تحتاجين شيء. اي صح يما، خليهم 150. خلاص خالتي خليهم 200,000. 200,000، جزاك الله الف خير. اي والله. ضبطت الشاليه اهم شيء وناستنا يا خالتي. اكيد يما اكيد. احنا ما نستانس الا معك. تفضلي خالتي. مشكور يا وليدي. الله يخليك لي يا رب، الله يخليك لي يا رب، يا رب يا رب نكون كلنا مستانسين ان شاء الله. مشكور يا وليدي، ما قصرت، عساك على القوة. الله يقويك خالتي. خلاص من باكر اروح اشوف الشاليه واشتري البحر اللي يم الشاليه. مو تنسيني ما. يلا مع السلامة. مع السلامة. دير بالك على نفسك. ان شاء الله يما. يلا الله يحفظكم. فمان. الله يسلمك. الله كريم. هاي بنيتي، بنت مين قاعدة هني؟ اي خالتي، بنطر سيف لين يرد. كلمتيه؟ اي كلمته. وين الحين؟ يقول عنده شغل وايد وبعد شوي بيرد. خير ان شاء الله. الله يسامحك يا سيف، ليش ما ترد علي؟ وأنا قاعدة أكذب على خالتي وأقول لها إنك راح ترد الحين، وأنا ما أدري حتى وينك. ليش تغيرت علي يا سيف؟ ليش؟ ألو، هلا خالد. لا سيف مو موجود، طلع. زين ليش ما تتصل فيه على تليفونه؟ ها؟ ايه اتصلت فيه بس ما رد علي. ما حبيت اتصل عليه مرة ثانية وازعجه. لا ان شاء الله ما في الا الخير. لا حبيت والله، اي وقت معاكم. خير ان شاء الله. مع السلامة. وين يكون رايح هذا؟ يلا حبيبتي، ها مثل ما وصيتك، اول ما توصلين دق علي. okay حبيبي. طمنيني يبا. okay. مساك الله بالخير. هلا هلا مسعود، هلا. شلونك يا حلوة؟ مثل ما بخير. شنو؟ مثل ما قلت لك، ترى اختي اللي سالتي عنه ترى تحت ساكن. ها؟ اللي سالت عنه؟ اي اللي قبل شوي كلمتيني عنه، ساكن تحت. اي okay ماشي، مشكور اخوي، مع السلامة. هلا هلا هلا، حياك الله. اوف تشلع القلب. انا شو جابك؟ شو جابك؟ ماكو جاي مسير عليك يعني، اول مرة يجي لك انا يوسف الله يهداك. شنو؟ ليش ما دقيت تليفون؟ يوسف اتصلت عليك تليفون جهازك مغلق، مريتك للمحل مسكر المحل، ايش تبين اسوي؟ زين ايش تبي يعني تسهر؟ ترى اليوم تعبان انا، فاتش حدي، بروح البيت بنام. يبا راعي المحل انا، وصدق شنو بتسهر؟ خلينا ندش داخل، دقنا على مطعم ونطالع التلفزيون ونضبط الامور. تعال. ايه هذا الحكي. حياك حياك، انا مسعود. الله يحييك. هلا هلا، تفضل. هلا تفضل. ما شاء الله، عطر نسائي. ترى الزواج حلو. ها؟ شنو يعني زواج حلو؟ ايش فيك كنت قاعد تخرع؟ يبا هذه انا ماخذها شاريه بالغلط. اها، لا ماكو، قصدي ترى الزواج السريع وايد حلو، وايد حلو الزواج السريع. ايش قاعد تخربط انت؟ يصير اشيش؟ شيش. يا حالات قعدتكم يا رب، الله يخليكم لي يا رب يا رب يا رب، ونكون دائما مستانسين. مستانسين بوجودك، عسى انت مرتاح يما. منو هذا بعد؟ اكيد احد من الجيران. شوفي ما قوم شوف. شوف منو اللي على الباب. اي شيش شيش. خالد. خالتي، منو اللي توقعين على الباب؟ يما اكيد فقاره محمود يعطيهم المكسوب. جزاكم الله خير، والله ما تقصرون، جزاكم الله خير. والله حتى الفقراء تونسون، جزاكم الله خير. ها محمود، اشوف سيف الظاهر سهران عندكم. لا سهران يا خالد ولا شيء، بس ناسي له شوية اوراق ويا ياخذهم. زين ايش دعوه مخليني اوقف عند الباب؟ لا قلت تفضل اشرب عندنا شاي. وليد الناس نايمين، بس يلا تفضل. يلا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. هلا هلا خالد. هلا حبيبي، هلا وليدي. اي ياني والهانه عليك. اشوفك سيف انت هني؟ سيف ياخذ الاوراق اللي قلت لك عنهم. اي انا نسيت اوراق بالشركة عند محمود، وقلت امر بيتهم اخذ اوراق. الله ما شاء الله بيتكم حلو، الظاهر انتم وايد مستانسين بالبيت. اقول ما تفضل استريح، تفضل حياك استريح. حياك. محمود روح يجيب كرسي حط خالد. احط لك شاي وما احط لك شاي؟ يلا صبي لي شاي. لا بجيب لك كرسي اول، بجيب لك كرسي اول. اقعد على كرسي يعني، جيب لك توالتك. حياك خالد حياك. احنا ومحمود ربع واهل، عادي نقعد مع بعض. الله يحييك. هلا اختي شيماء. هلا والله. يبا ايش رايك يوسف على هالقعده الطيبة هذه نتصلنا على مطعم ويجيب لنا عشاء ونتعشى وندردش مع بعض. مسعود تكفى، انا السالفة هذه عفينا منها. اليوم نفسيتي وشهيتي كانوا متبطلين حدهم، ودشيت دش لين انغثيت. انا تكفى. اها، بصراحة الواحد يوم يكون معاه شيء حلو اكيد ان شهيته بتنفتح وبياكل عن 4 اشخاص. مسعود سالفتك انت من دشيت وانت قاعد تحذف. حي الله خالد، حي الله ابو وليد. حييك. هذا الكرسي يما. اي محمود اقعد على الكرسي يم الاخت شيماء. انا فشله قاعدين يمي بعد. اقعد اقعد. يا حي الله من يانا. الله يحييك. ما شاء الله ما شاء الله بيتكم يعني وقعدتكم حلوة، مستانسين، بيتكم حلو. يبا هذا محمود مو اي واحد. ومو بس محمود، بعد خالتي والاخت شيماء. تسلم يا وليدي تسلم. احنا الصراحة استانسنا على قعدة سيف. وانا اخو خالد المكان مكانك، وسيف اخونا بعد. اقول خالد خلي الموضوع بيني وبينك. ايه من الناحية هذه تطمن لا تشيل. اي لان خالتي ومحمود والاخت شيماء طيبين ومستانسين. مشكور يا وليدي مشكور. كلك ذوق. ايه لا ما شاء الله ام محمود وشيماء ومحمود ما شاء الله القعدة معاهم ما تمل. تسلم يا وليدي خالد، ما قصرت يا بعد عمري. ما شاء الله علينا مستانسين. صبوا صبوا شحك خالد، صبوا شحك خالد. احط له مربعات. غن حط غن. شو السالفة؟ أشوف سيف وايد مهتم فيهم. في شيء قاعد يصير لازم أعرفه. الو، هلا عبير. الحمد لله بخير. يعني شكلك زعلانة لأني ما أدق عليك ولا مرة. ما علي حبيبتي، حقك علي. ترى أنتي بعد ما تمرين. الله يكون بعونك. ولا شيء، قاعدة أقرأ قرآن. لا سيف مو هني، سيف طالع. ليش؟ ليش غريبة؟ اي صج، سيف ما يطلع بعد 8 بالليل، بس شو نسوي؟ ظروف شغله ولازم نتحملها. زين ايش رايك باكر تغدين عندي؟ ان شاء الله انطرك، وانت من اهل الخير. حياكم الله. الله يحييك، مشكور ما قصرت. مع السلامة. مع السلامة. مع السلامة. سلم على الوالدة وسلم على الأخت شيماء. حياكم الله. مع السلامة. خو بيتكم. مشكور مشكور. مع السلامة. شوف الموضوع اللي صار داخل ابي بيني وبينك، مفهوم؟ يبا بيني وبينك يا سيف، ايش فيك انت شايل هم؟ ما ابي لا امي ولا حصة يدرون بالموضوع. يبا لا امك ولا حصة راح يدرون، ان شاء الله تنام عندهم. زين، واي شيء تبي انا حاضر. اكيد. ايه يلا مع السلامة. مع السلامة. مع السلامة. شفتي يا يمه خلود ايش سوى؟ اخذ سيف وطلع. الله ياني محتره منه. ولا يهمك، يبي لها سفره ثانية. وش حق السفرة الثانية بعد؟ ابى اسوي سحر حق خالد علشان ما يخرب علينا شغلنا. عدل يا يمه جبتيها. محمودو تي شلون؟ من باكر تروح تحجز لها باول باخره، قصدي اول طيارة. باكر لازم اسافر. يمه خالد ما يحتاج تسوي له سحر. ليش؟ لأن خالد ما يدري احنا شو مسوين حق سيف. يا محمود خالد هذا شكله بيوهقنا، إذا ما درى اليوم راح يدري باكر. وحتى إذا درى خالد ما بيده يسوي أي شيء. يا وليد الظاهر هذا ما راح نفتك منه، ومو معقولة ما راح يحس بشيء. حتى لو يبا هذا خالد لا تشيلون همه، أنا حاطه بالمخبة. أتمنى هالشيء. شوف محمودو، أبيك تسوي فتنة بين خالد وبين سيف. عدل يا يمه جبتيها عشان تكون عندنا مكانة عند الاثنين. صدق يمه والله هذه شلون طافتني؟ أفا عليك، أنا أم محمود قدها وقدود. هذا الحكي السنع. محمود أول شيء ما كان يبي يقول سيف عندنا، لكن الحمد لله أنا عرفت شلون أدخل، وهو الحين مطمن من ناحيتي. ولا سيف اللي على باله أن خالد مو عارف شيء وخايف لا أوصل السالفة لخالتي وحصة. لا تحاتي يا سيف، ما راح أقول شيء عشان ما أخرب علاقتي فيك وبمحمود. عادل ايش فيك؟ ماكو شيء. انت شايل بخاطرك مني؟ عادل انا ما كان قصدي اضايقكم انت وخالد، ولا كان قصدي اسفكم. يلا ورني شطارتك واضحك. عيل خالد وين؟ خالد نايم بداره. معقولة خالد نايم بداره؟ خليني اشوف. زين الحمد لله. الله يهدي ان شاء الله ويتم على طول كذي. ابو عبد الله. ما انت رايح الشغل؟ وانت شكو؟ سيف ايش فيك؟ ما فيني شيء، يلا يلا شيماء ما فيني شيء. شيماء؟ منو شيماء؟ لا هذه المترجمة اللي بالفندق اللي تترجم الكلام بيني وبين الوفد. اي هذا الوفد اللي بالفندق. اي خير ان شاء الله. يعني امس بالليل كنت مع الوفد. اي كنت مع الوفد. اي زين ليش تاخرت؟ اقول قوم ذلفي ذلفي عن وجهي، ذلفي ذلفي ما له خلقك، يلا ذلفي يلا ذلفي يلا. وياي لو الكبدي باليد. صباح الخير يما. هلا يما، هلا حبيبتي. هلا والله يما. قولي لي تبين شيء؟ انا بروح القناة. سلامتك يما حبيبتي، ما بشيء. عيل وين محمودو؟ محمود طلع. المفروض يروح معاك اليوم، ولا انت ناسيه موضوع الشاليه؟ حبيبتي انا اليوم بتصل بالدلال يشوف لنا شاليه. ولا تنسين تكتبين العقد باسمك. اكيد بكتب العقد باسمي يا حبيبتي. عيل باسم سيف. تسلمين لي يا احلى ام. مع السلامة حبيبتي. مع السلامة. اعطيني خبزه يما. ان شاء الله يما. صبي لي شاي. وين سيف؟ والله ما ادري عنه. الاكل برد وهو ما نزل. كاهو يا سيف؟ نعم. يقول السلام عليكم. السلام عليكم. ايش تبين؟ ابو عبد الله قاعد يتريق معانا. ما ابي اتريق، مالي نفس. يا وليدي اقعد كلك لقمة. مالي نفس، هذه بروحها تسد النفس كأنها شاديه. سيف. نعم. يا وليدي ليش تعاملنا كذي؟ ليش تكلمنا بهالطريقة؟ انا مالي خلق السوالف، انا ريال مشغول بروح حق شغلي، يلا. أنا ماني فاهمة شيء. ماني فاهمة ليش ولدي يتصرف كذي. ولا أنا. سيف طول عمره يحترمنا، ليش يكلمنا كذي؟ ليش؟ هذا اللي محيرني يا خالتي، ليش يكلمنا بهالطريقة؟ ما يخالف يا بنيتي، وهو مو قصده يحرجك. ذاك الحس هذا الحين اللي مسعود شيبي هذا. الو، هلا مسعود. هلا والله، بخير الله يسلمك. لا ابد، بس اليومين هذه شوي مشغول مع الوالد. ان شاء الله ان شاء الله اذا فضيت اجيكم ان شاء الله. okay مع السلامة، يلا bye. كلكم كلاب، انتم محمود ويوسف، انغشيت فيكم.